Courage, dégage, dégage. والشعب دار courage, dégage, dégage. الشعب دار courage. شكون انتوما باش تحكمونا؟ شكون انتوما باش تحكمونا؟ لا انت كل القنوات الجزائرية التي انضمت إلى الحراك الشعبي، خاصة القنوات التي كانت من أول وهلة إلى صف الشعب الجزائري. اليوم هي مسيرة الحساب، اليوم هي مسيرة رغبة المواصلة. بعد ما النظام، هذا النظام اللي سرق مستقبل أجيالنا، جينا اليوم نستردوا مستقبل أجيالنا. 20 سنة بركات، راه خلاص وقت السبات. الآن جينا نحاسبوا ولاد فرنسا يرجعوا كل دينار داوه. الشعب رانا مع الجيش، رانا في تناسق تام. نشكر الجيش الوطني الشعبي على وقوفه مع الشعب الجزائري. الحاجة الاولى المادة 102 نستحقوا منها ال article الاول برك اللي يقول رئيس الجمهورية يستقيل، وبقية البنود ما نستحقوهاش. Normalement القايد او راح يدي قرار ويفرحنا ونسقموا بلادنا، هذا ما كان. 7 و8 تفريها، هذا ما كان.